اسقاس مقاس دام ربوح، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديدة على قناتي، قناة اميره تيفي. نتمنى تكونوا كامل بخير وصحتكم تكون كامل بخير يا رب العالمين. اليوم فيديو جديدة، وصفات جديدة و vlog جديد. ان شاء الله هي تعجبكم la vidéo تاع نهار اليوم، تبعوها ما كنتش رايحين تندموا. كيما راكم تشوفوا راني شاركت معكم كامل التفاصيل هنايا sur يوتيوب، كيما حطيت معاكم des petits détails، des reels هكا قصار في الانستغرام، في تيك توك، mais في اليوتيوب نبارطاجي معاكم de A à Z. كيما على بالكم يناير voilà حنايا وجدنا له وبارطاجيت معاكم هكذا. donc حنا درنا شخشوخه اللي كل مرة نبارطاجيها معاكم. حنا عندنا شخشوخه تاعنا un peu spéciale، donc نديروها فوق طاجين النمرة كيما راكم تشوفوا. donc كاين اللي يسميها الرقاق، كاين اللي يسميها الفتات، كل واحد واش يقول لها. donc حنايا نديروها بهاد الطريقة على طاجين النمرة، ورقة بورقه، voilà ما تجيش كامل محروقة، تجي طيبة وتجي بيطه تشهي كلفت كيما نقولوا. donc اللي تحب الوصفة كامل de A à Z راح نخلي لكم يعني كيفاش طريقه نخدم هاد الشخشوقه تحت في صندوق الوصف. واللي ما تعرفش صندوق الوصف ما عليها غير تضغط على عنوان la vidéo، راح تخرج لها la vidéo اللي قبل هادي. donc voilà بعد ما درنا الشخشوخه ماما هنا راهي تفتت فيها et tout، donc باش هكذايا نديروا لها la sauce voilà ليناير. donc طيبناها le jour même الصباح، وفي الليل طيبناها درنا لها المرقه بالدجاج واللحم. donc حنا toujours نحبوا نديروا mélange entre اللحم والدجاج في الشخشوخه هذه، تجي بزاف بنينه. donc voilà هنايا كنت راح ندوزن المرقه، وجدت لها الخضرة وجدت لها les épices وجدت لها كلش. voilà donc هذا بالنسبة للعشاء. ودرت معاكم كما شفتوني في بداية la vidéo la bûche على الشكل الامازيغي. donc حبيت نخرج كامل من هذاك يعني العادة تاعنا، حبيت ندير حاجة spéciale. هنايا كنت خرجت شريت هادوما les ingrédients اللي كانوا خاصيني باش ندير يناير. donc شريت تراز، كاين اللي يقولوا قشقشه، donc كل واحد واش يزكيلو. راح نبداو الوصفة الاولى اللي هي تحلية الكؤوس، بنينه بزاف، donc تبعوها و surtout جاي رمضان تسحقوها بزاف. donc هنا عندي زوج كاسرونات كيما راكم تشوفوا فارغين ما فيهم والو. donc في كل كاسرونه ندير 3 مغارف كبار تاع المايزينا نشاء، voilà كيما راكم تشوفوا. donc حبيت نخدم هكذايا من ومن. الكاسرونه الاولانية راح ندير فيها مغرفه كبيرة تاع الكاكاو كيما راكم تشوفوا، والكاسرونه الثانية راح ندير فيها la vanille، يعني وحده نديروها choco وحده نديروها vanille. donc الكاسرونه تاع ال choco زدت عليها وحده دانات choco كيما راكم تشوفوا، وراني رايحة نزيد نضيف عليها نص طابليطه ماكسون noir fourré، يعني ما فيها والو. donc ومن بعد نزيدو عليهم كامل في زوج 3 مغارف كبار تاع السكر، le sucre cristallisé، voilà سكر حبيبات ماشي le sucre glace. كيما راكم تشوفوا نخدم منه من هكا باش les crèmes توعي يطيبوا لي كيف كيف ويبردوا لي كيف كيف ونخدموا بيهم. bon اللي درنا فيها la vanille، السكر والمايزينا، نخلطوهم هكذا bien ونزيدو عليها نص ريتله تاع الحليب يكون بارد، voilà ونبقى نخلط فيها. وهذه كيف كيف نخلطها ونزيد عليها نص ريتله تاع حليب يكون بارد، يعني هاد التحلية حين تخدموها غير بريتله وحده تاع الحليب، voilà. ونحطو في زوج هادوما الكاسرونات فوق النار يعقدوا لي مع التخليط المستمر. donc ان شاء الله الوصفة هذه تكونوا دونتوا المقادير، راح تسحقوها بزاف بزاف، surtout راهو جاي رمضان، تحبوا تحليات، voilà في السهرات الرمضانية تحمر لكم وجهكم وراح تجي présentable prestige بمقادير بسيطة موجودة في كل بيت. voilà نحطوا الكريمتين تاعنا فوق النار في زوج ونخلطوهم غير بالعقل حتى وين يولونا comme si des crèmes pâtissières، يعني يعقدونا. والكريمه الثانية كما راكم تشوفوا هنايا راني ضفت عليها نص ريتله الثانية تاع الحليب ونخلطو كما راكم تشوفوا. هاي لك هنايا راهي بدات تعقد لي، نخلطوها très très bien. بال fouet هكذا باش ما يجوناش هذوك les grumeaux وما تتنحرقناش la crème تانيت. Donc voilà، انا خيرت هذه التحلية درتها على راس السنة الامازيغية بلمسه عاديه، ما درتلهاش لمسه امازيغيه، ولكن التحلية الثانية حتكون بلمسه امازيغيه كما شفتوا في بداية la vidéo. Donc voilà، عقدت لي الكريمة الاولى، خلطتها bien وخليتها تبرد، والكريمه الثانية كيف كيف راني ندير فيها، ودوك تاني تعقد لي ونخليها تبرد، يعني وحده بذوق الفانيليا وحده بذوق الشوكولا. Voilà، هنايا كيما راكم تشوفوا نجيبو le biscuit. Le biscuit، vous avez le choix. انا خيرت هاد le biscuit، اح نكسرو هكذايا في l'assiette ديالي. Donc تحبوا ديروا لها les concassés، تحبوا ديروا لها les biscuits، تحبوا ديروا لها la génoise، de préférence اخطيكم la génoise parce que ما تقرمش. Donc حنا le goût اللي رانا نحوسو عليه في هاد التحلية انه كي تاكلي حاجة تتكسر في فمك هكذا تاع ماشي بالعاني، شغل ماشي كلش ناشف، فهمتوني البنات؟ Donc كسرت هذاك le biscuit تاعي، جبت les crèmes تاوعي بعد ما يكونوا بردولي les deux، راح نزيد عليهم كيما راكم تشوفوا هنايا زوج مغارف تاع la poudre chantilly. Donc voilà، كي ال vanille كي الشوكولا. Après نزيد عليهم في زوج مغرفه مغرفه تاع la margarine، ومن بعد واش نديرو؟ نخلطوهم bien bien بال batteur. Donc هكذايا حتى يولوا لنا des crèmes واجدين باش نقدموهم ولا نديروهم في les verrines. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا، حتى وين بردوا لي les crèmes، ماشي directement نحيناهم من الفرن جينا نخدموا هاد la méthode، non، خلوهم يبردوا شوية واحد 10 minutes. كيما راكم تشوفوا هنا راهم باردين. Après نزيدو عليهم 2 cuillères à soupe تاع la poudre chantilly ومغرفه كبيرة تاع الزبده، ال margarine plutôt، ومن بعد نخلطوهم bien بال batteur هكذايا باش يولوا لنا des crèmes lisses واجدين نديروهم في les poches à douille، ومن بعد نخدمو بهم les verrines تاعنا. Voilà، هنايا راني ضربت سبقت في ال vanille هكذا باش كي نحي ال batteur تاعي نروح نخدم ال choco ما تتوسخليش تاعي ال vanille. Toujours نبداو بال vanille بعد نروحو لل chocolat. Voilà، هنايا نروح نخلط الكريمة الثانية اللي هي بذوق الشوكولا. Voilà، كيما راكم تشوفوا نخلطوهم bien، après نروحو نديرو ال pochage تاعنا. هنايا جبت les verrines تاوعي ولا الكيسان تاوعي، انا خيرت هاد الكيسان تاع verre ballon، donc يجو بزاف شابين فيهم. كيما راكم تشوفوا جبت هذاك le biscuit تاعي اللي كنت فتتو. Donc انا ما حبيتش نشمخو، ما حبيت نديرو لا زبده، ما حبيت لا نديرو لا sirop لا حليب لا والو. انا حبيت نخليه هكذايا باش يقرمش، يجي croustillant كي الواحد يكون ياكل في هذا ال dessert. Donc نتوما كيما تحبوا. Donc هاد التحلية اذا كانت عندكم بنانه زيدوا قطعوها في الوسط، واذا ما كانتش عندكم كيما انا ما درتهاش، يعني ماشي لازم، شغل هذه حاجة اختياريه، c'est facultatif، تحبوا تزيدوا وتحبوا تخلوها كيما راهي. Donc هنايا la base تاع les verrines تاوعي درت انا هاد le biscuit، ومن بعد نروح ندير le pochage ديالي. Voilà، جبت les crèmes تاوعي في زوج درتهم في les poches à douille. ما تهمش la douille تاعي كيفاش حتكون، l'essentiel que باش تجينا خدمة نقيه. Donc انايا درت الطبقة الاولى بالفانيليا كيما راكم تشوفوا، ومن بعد نزيد ندير le biscuit في الطبقة الثانيه، يعني درت le biscuit ومن بعد زدت la crème vanille، نزيد le biscuit باش ندير la crème choco. Donc voilà، كيما راكم تشوفوا، voilà، كملت ال pochage تاعي الاول. Donc زدت درت عليها le biscuit هذاك في الطبقة الثانيه. Donc هنايا راح يجينا un goût spécial، surtout كي نزيدو نديرو فوقها la crème chocolat هذيك، بنه ولا اروع. Donc جربوها وما تنسوش تدعوا لي، تخلوا لي رايكم في les commentaires لتحت. هنايا نجيب la poche تاعي choco ونديرها كامل في la verrine ديالي. Donc هنا بدا يبان شوية الشكل وبداو يبانو الطبقات. Donc ومن بعد نزيد ندير عليها طبقه vanille من الفوق، والطبقة الاخيرة راح نخدموها دوكا كيف كيف، تبعوا معايا. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا نزيد ندير طبقه واحدة اخرى بال vanille normal حتى نكملوا كامل les verrines اللي راهم عندنا. Donc مازال ما كملناش dressage تاعنا، مازال تخصنا une troisième crème اللي دائما حتى نكملوا هاد les deux crèmes باش نروحو نخدموها. هذه عبارة عن غاناج ساهل ماهل وما يشدش الوقت. كيما راكم تشوفوا، في كاسرونه حطيت طابليطه تاعي تاع الشوكولا، زدت عليها علبة تاع دانات بذوق الشوكولا، ونزيدو عليها مغرفه كبيرة تاع الكاكاو. Voilà، هذا ما كان، حوالي مغرفه كبيرة تاع الكاكاو، ومن بعداتك voilà نحطوهم فوق النار مع التخليط المستمر ب la spatule. هذه هي، كما راكم تشوفوا هاد الكاناج ساهل ماهل، ما ياخدش كامل الوقت، و en plus de ça بنين. Donc يعني تقدروا ديروه في كامل les desserts تاعكم، ماشي شرط في هاد le dessert، تقدروا تزينوا به اي كيكة خدمتوها. Donc شوفوا، بعد ما داب لي كلش، خلطتو، خليته يبرد شويه، واحد 7 حتى ل10 دقائق الكاناج هذا. Après نزيدو له 2 مغارف كبار تاع la poudre chantilly حتى 3 مغارف كبار. Voilà، ومن بعد نخلطوهم هكذا كيما راكم تشوفوا ونضربوهم بال batteur حتى يولي لنا غاناج نقدروا نتحكموا فيه lisse، كي نديروا ال pochage تاعنا يخرج لنا bien. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا راني نضرب فيه bien بال batteur حتى وين يولي لي lisse. نديرو في la poche à douille وندير به ال pochage تاعي في les verrines. شوفوا كيفاش يولي، هاوليك جبت الكاناش تاعي درتو في la poche à douille وحندير ال pochage، راح ندير des rosaces. ما حبيتش ندير هكذايا كيما نقولوا un tour كيما من تحت، من الفوق حبيت ندير des rosaces. شوفوا كيفاش يخرج لي هذاك الكاناج تمتم يتبوشا، ساهل، lisse وبنين تانيت. Donc جربوه وان شاء الله يعجبكم. نكمل les verrines تاوعي كامل اللي راهم عندي نبوشيهم، والتزيين يبقى اختياري. تقدروا تخلوا les verrines تاعكم كيما راهم، ما تزيدوا لهم والو parce que déjà راهم riches، mais باش نديرو حاجة بريستيج لازم نزيدو لمسه شابه هكذا من الفوق. Donc كيما راكم تشوفوا انا حنزينهم بطريقتي. عندي هاد الشوكولا اللي راهي مغلفه هكذايا بهاد ال papier doré، je sais pas، انا شريتها كي شريت التراز تاعي جات معاه، donc قلت نحطها هكذا من الفوق ونزيد نرمي لها هكذايا شوية بسكوي هكذا من الفوق، نفتت شغل بودغ هكذايا. هذا ما كان، كيفاش ديكوريت les verrines تاوعي بحاجة بسيطة simple. شوفوا لي هذاك le biscuit كيفاش درتو هكذا من الفوق، ودوك نشوفوهم في الشكل النهائي في التقديم. Dessert تاعنا راهو واجد، ما بقى له غير يبرد لنا برك، parce que هاد le dessert مادام ما يبردش في الفريجيدير وما تعطولوش يعني وقته باش يبرد، ما كومش حين تتمتعوا بالذوق المطلوب. Donc شوفوا الشكل، راهو شكل راقي جدا، متعتكم نظريا وذوقيا كما يقولوا. Donc voilà، جربوا هاد الوصفة وما تنساوش تخلوا لي رايكم في les commentaires. نروحوا للوصفة الثانية. راح ندير معاكم une bûche traditionnelle. Je sais bien بلي هاد la recette مازال ما دارتش كاع في les réseaux sociaux، من ابداعاتي bien sûr كيما العاده. Donc كيما راكم تشوفوا هنايا في récipient راح ندير 4 حبات تاع ولاد الدجاج يكونوا بدرجة حرارة الغرفه، بمعنى انه ما يكونوش في الثلاجه، نكون جبدناهم من قبل ويكونوا دافيين. Donc ندير عليهم قرصة تاع الملح، و bien sûr ما ننساوش l'arôme de vanille هكذا باش نتخلصوا من ريحه البيض. Donc انا درت عليهم la vanille liquide، ومن بعد عندي كاس مملوء تاع le sucre cristallisé نديرو تدريجيا على مرتين او 3 مرات. Donc voilà، ونخلط بالخلاط الكهربائي كامل الخليط تاعي. Donc هنايا حتى وين يطلع لي البيض مع السكر. تبعوا مليح هاد الخطوه، يعني كنت بارطاجيتها déjà معاكم le roulé كيفاش نديرو ولا la génoise كيفاش نديرها plusieurs fois، بصح على بالي بلي كاين بزاف متتبعات جدد، نقول لكم مرحبا بكم من هذا المنبر، ان شاء الله يعجبكم الوصفات تاوعي و les vlogs تاوعي. Donc voilà، هنايا نضربو مليح مليح مليح. السر انه باش تنجح لك la génoise انه السكر يذوب نهائيا مع البيض. Donc voilà، نبقاو نزيدو في هذاك السكر غير بالعقل حتى وين خلص لنا الكاس تاعنا. شوفوا كيفاش طلع لي البيض مع السكر كمرحلة اولى فقط. ومن بعد البنات نزيدو عليها حوالي 2 مغارف كبار تاع الزيت. Voilà، ونكملو نخلطو. هذا ما كان. شوفوا هنا زدت حوالي 2 مغارف كبار تاع الزيت، ومن بعد عندي كاس كامل تاع الفارينه، ما يعادل 125 غرام تاع الفارينه، مع un paquet de levure chimique. تحبوا ما ديروش، تحبوا ديروه نص. Donc انا حبيتها تجيني bombée، درتو كامل. Donc voilà، كيما راكم تشوفوا نبقى ب la spatule. ولازم الفرينة تصيروها والخميره كيف كيف، كل حاجة بودغ لازم تجوز على الصفايه باش les grumeaux هذوك ما يجوناش في la génoise. Donc في هذه المرحلة لازم ب la spatule نبقاو نخلطو من التحت للفوق، من التحت للفوق، غير بالعقل هكذا باش ما يدخليش الهواء في la génoise تاعي وتعاود تحبط. يعني واش خدمنا مع الاول كامل بال batteur يدخلوا الهواء، تتفشلنا وما تنجحلناش. Donc تبعوا مليح هاد الخطوات راح تنجح لكم la génoise تاعكم. Donc هنايا نجيب ال plat، يكون plat plat vraiment، يكون مسطح، ومن بعد نجيبو le papier cuisson تاعنا. ضروري، ما عندكش papier cuisson ما تروحيش ديري les roulés. كي يكون عندك ال papier cuisson ديري ال roulé تاعك. Voilà، كيما شفتوني خلاص. شوفوا حنحطها هكذايا في السنيوه تاعي، في ال papier تاعي. شوفوا لي هذيك la génoise كيفاش جاتني، ما شاء الله. يعني la pâte راهي تهبل، ما دخلها الهوا ما والو، كلش راهو دايب، الفرينة راهي داخله، ما راهيش كامل معلكه، كلش راهو exact. Donc نسقمها bien ب la spatule تاعي. ال four تاعي نكون سخنته من قبل على درجه 180. نطيبها من الفوق والتحت en même temps. غير ينشف لي البيض تاعي نخرج la génoise تاعي هكذا باش تجيني طرية وما تيبسليش. Donc voilà، ندخلها طيب. شوفوا هنايا كيما راكم تشوفوها راهي هكذا طرية برك. انا غفلت عليها برك شوية برك، تحرقت لي من لهيها parce que كنت نصور لكم en même temps، mais ماشي grave. Donc كيما راكم تشوفوا جات طرية bien bien bien. Donc هنايا انايا الحشو راح ندير لها شونتي برك، هذا ما كان. تحبوا ديروا لها معجون، تحبوا ديروا لها اي حاجه، تحبوا ديروها لها فاكهة لداخل، كيما حبيتو. Donc voilà، ونبقاو غير نروليو فيها غير بالعقل، هذا ما كان. تروحوا لها غير بالعقل حتى تروليوها كامل. Déjà هي راهي طريه، ما نسحقوش نزيدو لها بزاف كريمات. وهاوليك الشكل النهائي كيفاش خدمتها. Donc حكمت la chantilly تاعي، كولوريتها على هاد les couleurs و هذا ما كان. Donc درت هاد les couleurs، يعني حاجة امازيغيه. Donc ان شاء الله تعجبكم وتقولوا لي رايكم في les commentaires. كيما شفتوني حبيت ندير حاجة بديكور امازيغي، donc ب la chantilly برك. يعني ما حبيتش ندير la pâte à sucre باش ما تجينيش تقهم. Donc شفتوا هادوك les couleurs اللي خرجوا لي والشكل اللي جاني. Donc voilà، هنايا وصل الوقت باش نجي نديكوري la table. كيما راكم تشوفوا حطيت la nappe تاعي هكدايا، حطيت الطاجين تاعي فيه الحميص الحار، الله الله كنت درتو، ولبست معاكم la robe kabyle مع les bijoux kabyles تاني. راني نحط في كامل le service تاعي كيما راكم تشوفوا. Donc قولوا لي نتوما واش طيبتوا في يناير، واش درتوا، وشنو هما عاداتكم وتقاليدكم. ان شاء الله يدخل علينا بالخير. Donc voilà، حنا نحبوا نبدعوا في التقاليد ديالنا الجزائريه. كيما انا نروج لهاد الحاجه، شحال من خطره قلتها لكم، نحب نروج لبلادي. Donc voilà، اي حاجة عندها علاقة مع الجزائر je suis là. Donc voilà، هاي ليك la bûche traditionnelle ايمازيغن اللي درتها معاكم. اعطوني رايكم فيها وقولوا لي واش رايكم في التحلية هذه اللي درناها كيف كيف. بعد ما بردت قدمتها. Donc voilà، مع الشخشوخه اللي كنت وريتها لكم مقبل. Donc ان شاء الله تكون عجبتكم. Donc كيما على بالنا، الجزائر والتقاليد تاعها عريقة وكبار بزاف وما يخلصوش، donc هذه حاجة تشرف. Donc على بالي بلي حنا رانا 58 ولايه، الله يبارك. قولوا لي في les commentaires كل وحده فيكم وكل منطقة فيكم كيفاش تحتفلوا بيناير، وش هما العادات تاعكم والتقاليد اللي ديروهم في يناير. Donc انا partagيت معكم شوية مع العائلة تاعي في دارنا، bien sûr، toujours كيما toujours نpartager معكم الاجواء العائلية بحاجات بسيطة بزاف. Donc ان شاء الله تنال اعجابكم ونكونوا ورينا العادات والتقاليد تاعنا في العالم. Donc voilà، كان هذا هو الاحتفال ديالنا بيناير. نعاود نقولها لكم، اسقاس امقاس مربوح، ان شاء الله يدخل علينا هذا العام بالخير والهنا والبركات. Donc نتوما تاني ما تنساوش ديروا لي j'aime ودعموني وديروا لي partage. Donc voilà، هنا تاني ماما لبست لها la robe kabyle، لبست معايا، donc احتفلنا هكذايا entre famille كيف كيف. وهاي ليك الشخشوخه بعد ما طابت، جات شهي، شهيناكم في الجنة وشهيناكم في الصحه. Donc نتوما تاني تحبوا باتي، ما تنسوش تدعموني وجوا لعندي للانستغرام اللي راني toujours active معكم فيه، اللي راهو لتحت في صندوق الوصف. ما تنساوش جوني لتما وتقولوا لي بلي حنا تاني تجيناكم من اليوتيوب. ومن هذا المنبر نقول لكم رانا 13 ألف متابع، يعني في نهار يناير درنا 13 ألف متابع. هذه حاجة يعني اللي بزاف بزاف، ماشي غير 13 ألف متابع، يعني فخامة الرقم تكفي. ان شاء الله نوصلوا للمليون، وعلاش لا لا. راكم عائلتي الثانية. نقول لكم تهلاو في روحتكم وفي صحتكم، سلام.